السلام عليكم. نقدر كنتي بوشرة من المغرب، مغربية موجودة في المغرب، كبرت في المغرب وجيت فرنسا هنايا. تزوجت في 2005 في 2005. عطاني الله 3 ولاد الله يحفظهم ليا. الكبير عنده 2 سنين ونص. البنت اللي من بعد منه عندها 5 سنين ونص، واللي الصغير عنده 3 سنين. المهم انا بغيت نشارككم واحد الهم كبير، واحد لا سوفرونس، واحد المشكل كبير اللي كنعاني منه، وهو ان ولادي مشاو انا في فرنسا، خداوهم ليا وحطاتهم ليتا لا بلا اي سبب، بلا اي سبب مقنع. في فevrier 2012 شنو جرى؟ في فبراير 2012 شنو جرى؟ كانت شي مشاكل العائله ديالي في المغرب، الاخ ديالي مات وشي مشاكل. انني واحد الوقت وانا نعيا بزاف، وراجلي حتى هو انه شاف انني عييت، ما كانش عندي لافامي، كانوا كلهم في المغرب، كانش عندي اللي يعاوني. وقال لي خصك تمشي للوبيتال اوسبيتاليزي بوندون ان مومون، لان الحاله الصحيه بصح كنت مريضه. هو ما لقاش اللي قبلو الولاد، خدا ايام، خدا كونجيات باش تلاو له الكونجيات. جات لي سوسيال بحال توافقوا، هو اللي من حبه لذاته ان جاتو هذا الحل. لان هذا الحل انا ما فهمتش علاش اختار هذا الحل، لان كان بامكانه انه يتصل بالجيران او يتصل بالعائله هنايا او يحاول يدير اي محاوله، ولكن هو توا ما كانش عارف او فاهم سيستيم ديال لا بروتيكسيون دو لونفونس ان فرنسا. كانش عارف شنو الاساليب ديالو، شنو ماذا ما هي ما هي شنقول السلبيات ديال هاد لا بروتيكسيون لونفونس ولا سوسيال. المهم هما حيت غيبوا لي ولادي على القرايه يمكن اون سيمين، ويمكن ليكول عيطت على لي سوسيال. المهم انا توافقوا معايا، انا كنت في لوبيتال، توافقوا مع الراجل ديالي باش يحطوا الدراري واحد المده، شهر ونص او اكثر او اقل على حسب لوسبيتاليزاسيون ديالي. هادشي اللي وقع. المهم انا من بعد انا خرجت، ليطا ديالي تحسنات الحمد لله. كنشوف ميدسان على الملف ديال الدوسي، كنشوف ان بسيكياتر كيعطيني لي سيرتيفيكا بانني ما عندي حتى مشكل صحي، ما عندي حتى مشكل نفسي او بسيشيك انه يتعارض مع تربيه الاطفال ديالي، او انني نعرضهم لشي مشكل او شي خطر. يعني ما كاين حتى مشكل. الصحه ديالي مزيانه، الزواج ديالنا الحمد لله انه سوليد، اننا مازال مستمرين ومازال غنستمروا اونصومبل. يعني ما كاينش ما كنفكروا لا في الطلاق لا في حاجه، بالعكس حنايا بغينا نرجعوا ولادنا. راجلي خدام، انا خدامه الحمد لله. عندنا الامكانيات في الدار انها دار بانك توافق، عندنا الغرف ديال الاطفال، عندنا كل شيء مؤسسات الدار. يعني ما كاينش شي سبب ربي باش ياخذوا لك ولادك. وانت في واحد البلاد اللي كتقول بلاد ديال الديمقراطيه، خداو لنا ولادنا، شفروا لنا ولادنا. وحنايا من 2012، من ماي 2012 وحنايا معاهم. لودونس الاولانيه لابيل، يعني حياتنا كلها بغاو يهدموها، بغاو يحطمونا، بغاو يحطموا الولاد ديالنا. 3 الولاد مقتبل العمر ديالهم كيبكيو ليل ونهار على والديهم. يا ربي ما عرفناش هاد الناس هادو شنو باغين. انا في الاول ما كنتش عارفه هادشي، باش بديت كنبحث على لو بلاسمون في فرنسا. شنو لقيت بانه تجاره، بانه دو كيدنابين ايتاتيزي، دو كوميرس اورغانيزي. هنايا قال لك شاك ولد كيبلاصيوه كيجيب الكونسي جينيرال 6000 اورو، اقل ما بين 6000 و 9000 اورو شهريا، على حسب على كل ولد. يعني كل ولد كيجيب لهم 6000، يعني
معلومه بغاوش يرجعوا لنا ولادنا، معلومه بغاوش يرجعوا لنا ولادنا، وحنا معاهم في ان كومبا مع لا جوستيس، ان كومبا بور لي دروا دو لوم، بور لي دروا ديال لونفون، عندهم حتى حق، كلها ظروف ملائمه باش يرجعوا لنا ولادنا. عندنا العائله في المغرب انها اضطرت انها دير اونغاجمون من المغرب لانهم يقدروا ولادنا يجيبوهم حتى للمغرب ويقريوهم حتى المال. يعني هاد الناس هادو شنو بغاو؟ دابا الولاد راه ماشي طوموبيلات باش يبلاصيوهم، ماشي مارشانديز باش يتاجروا بهم. هادي راه فرنسا، هادي بلاد ديمقراطيه، بلاد حقوق الانسان وبلاد حقوق الاطفال. اطفالي راه هما في لي فوايي داوهم في لي فوايي شتو ليا وكيتسناونا انا نتشتتو، انا حتى انا وراجلي انا نتفارق كيتسناو زعما المشاكل. لا الحمد لله صحتي مزيانه، عادي الناس عندهم مشاكل، دازت مشاكل، مشيت للوبيتال لان الصحه ديال راجلي قلت مزيان غنمشي للوبيتال. لي سيرتيفيكات ديال الاطباء كلهم وديال الطبيب ديالي كما كيقول لي بان ما عندك حتى مشكل نفسي، هادشي اللي باغيين كيقول لك زعما بان عندي شي ما عندي حتى مرض الحمد لله، بلي سيرتيفيكا بالاطباء، ماشي ان ترافايور سوسيال اللي ماشي حتى الدومين ديالو هو اللي غيقول لك، هو اللي غيقول لي واش انا مريضه ولا فراجيل ولا ما فراجيل. يعني هادشي راه ضد حقوق الانسان، ضد حقوق الطفل، هادشي راه عار. راه واحد الحاجه اللي ما عرفوهاش ان ولادنا هي كلشي، ولادنا هما حياتنا، راه ما عمرنا ما غتنازلوا على ولادنا. يعني معركه كما بغيتو واخا توصل حتى لا كور اوروبيان دي دروا دو لوم، قدام لي تريبينو، قدام السفارات، قدام كلشي اعلاميا، باش ما بغيتو ولادنا غيرجعوا لنا، لان ما كاينش حتى سبب مقنع على انكم تحطوا ولادنا في لاضاف. لا كنتو كتربحوا اموال، هذاك ماشي شغلنا، ماشي شغل ولادنا ماشي الضحيه، لا ولادي انا لا ولاد ناس اخرين، لان لي بلاسمون ابوزيف اون فرونس كثر بزاف. حتى على حسب لي ستاتيستيك مؤخرا راه حتى 177000 enfants placés ou la moitié c'est un placement abusif. 77 000 enfants minimum placés abusivement en France. Il n'y a pas de raison fondée pour les placements. هادشي commerce ديال l'État ولا commerce ديال السيستم، هذا ماشي شغلي، ماشي شغل ولادي، ماشي شغل ولاد الفرنسيين كلهم. بزاف لي زاسوسياسيون دابا كيلوت كونتر هاد لي بلاسمون ابوزيف، وانا معاهم، وانا ماشي غنتحارب مع هاد السيستم هذا، ماشي على ود غير ولادي، على ود ولاد كلهم الفرنسيين، لان الاولاد هذه الطفوله، هذه البراءه، ما كنترجوش الاطفال، وسورتو بلاد كتقول بانها بلاد ديال حقوق الانسان. الحمد لله انا جايه من المغرب، كاين بزاف العيوب في المغرب، النظام معروف في المغرب كي داير، ولكن بعد على الاقل ما عندناش هذا البروبليم. على الاقل نقدروا نسجنوا الناس على لي زيدي بوليتيك ديالهم، ولكن ما كنشدوش الولاد وكنديروهم كنحطهم في لي فواي وكنبعدهم على هذا الشيء. ما عمري ما شفتو، ما عمري ما شفتو، الله سبحانه وتعالى قدر، والحمد لله على كل حال، لان غنتحارب معاكم حتى اخر نفس في حياتي، حتى اخر نفس. هذه حياتي انا، خصني ولادي انا وراجلي ولا فامي ديالي وعائلتي وملايين ديال لي سيتويان فرونسي ولي سيتويان ماروكان. يعني ما عمري ما غنتنازل على ولادي، لان ما كاينش شي سبب مقنع باش ديو لنا ولادنا، باش تشردوا لنا ولادنا. نقول لكم شنو جرى 11 يوم من بعد باش ولدي خرجوه من لابوبونيير، حيت داو لابوبونيير في الاول باش داو 11 يوم. شنو جرى لهم باش الله كيفضحهم شويه لا بروتيكسيون دو لونفون في فرنسا؟ ولد صغير مسكين ان نوريسون دان موا اي دمي، اون بوتيت في دوريجين الجيريان، مات ليهم، لقاوها بانها مقلوبه من لولي ديالها، عندها لي تراس دو مورتو كيعدوها. علاش؟ لان لوكسيير دو في، لوكسيير دو بيوريكولتريس مشات لا سال دو روبو، خلات الولاد، خلاتها مع شي ولد كبير اللي قال لك بغى يطيحها. بنتي ولادي لي زاكسيدون اللي كيتعرضوا ليه، ما لابسينش مزيان، ما واكلينش مزيان، مسكين ولدي بدا كومونسا ديفلوبي دي تيك دونغواس، كيبكيو علينا، كيقولنا ماما ملي كنتي في الدار ما مريضاش، علاش ما خلاوناش نجيو؟ كل اودينس فيهم شي سبب، فراجيليتي،
manque de coopération. حنايا ما كنكوبيرو، حنا لا سوميسيون داروا لنا ليسكلافاج نسيتير دو نو زونفون. كيقولنا اجيو ديروا هادي ديوهم للطبيب. عرفتي l'esclavage ils se servent de nos enfants. حنا on était soumis à leur diktat depuis le placement. Depuis le début du placement. وكيقول لك manque de coopération. حنا كنتليفونو ليهم كنمشيو لي ريونيون ديالهم الوقت اللي يعجبهم. هادشي ما عاجبهمش شنو بغاونا حنا نابوندوني، ما نابوندونيوش لي زونفون ديالنا. حنايا معاكم قدام لا جوستيس لي جوديسيير كلهم اعلاميا شنو بغيتو بلي زاسوسياسيون بالمنظمات ديال حقوق الطفل بالمنظمات ديال حقوق الانسان. يعني ولادنا غيرجعوا لنا هذا ميساج لي جوج لو سيستيم جوديسيير ان فرانس لو كونساي جينيرال لي سيرفيس سوسيو ديال لا فرانس، لانهم هما دابا كيمالتريتيو لي زونفون، غنخرجوا لهم على حياتهم، على لو ديفلوبمون بسيكولوجيك ديالهم، على لو ديفلوبمون فيزيك، على كل شيء. بغاو يخرجوا على لا سيلين فاميليال اون فرانس. وماشي غير انا، ملايين ديال الاطفال هكا مشردوهم بلا. كاين انا كنقول كاينين بصح دي كا اللي كيكون البلاسمون فيه فريمون نيسيسير، وكاينين دي كا هنايا اون فرانس سي اون ماسكاراد خطير. واحد المساله خطيره هنايا في التجارب ديال الاطفال، كيبلاصيو الاطفال على الفلوس هكا ميساج عادي، يعني كيبلاصيوهم. هذاك الشيء علاش باش تبغي ترجعي ولادك ولا باش كطالبي بولادك بحال كطالبي لهم بشي حاجه غير معقوله، ما عندكش الحق باش تطالبي بولادك. دابا ولادي مشاو لي فاليي، ما كنعرفوهم واش كياكلوا شنو. مؤخرا ان ايدوكاتور بيدوفيل في الفيلاج دونفون فيلا بي فين ولادي كاينين فيه، كان كيابيزي لي زونفون من لي زونفون. يلاه شدوه عاوتاني. هاد الناس هادو ما عرفتش شنو باغين، كيعرضوا ولادي للخطر كل مره اكسيدون. نهار اخر مره اكسيدون لولدي طاح لهم من لو فيلو. سقطنا الديريكتريس ديال الفيلاج، قالت il est responsable, il a 6 ans et demi, il est responsable de lui-même parce qu'il a pris le vélo. حتى كاينه سورفيونس. مره كيعيط لي ولدي كيقول لي واحد الولد معاه حيت هما مخلوطين وكاينين ولاد كبار كان غيخنقوا جلسوا على لو طوق ديالو كان غيخنقوا. ما كاينش سورفيونس. هاد الناس ما عرفتش انا شنو باغيين، ما عرفتش علاش ما باغينش يردوا لنا ولادنا. يعني كنطالب الناس كلها باش تساندني وتساند هاد لي فامي هادو اللي يشردوا لهم ولادهم، لان هادي لونفونس هادي الطفوله. انا كنتكلم مع جميع اي انسان اللي كيحس بانه هو كيعتبر راسو مسؤول حتى هو باي سوتيان باي ايد باش يلوتي معانا كونتر هاد لي بلاسمون ابوزيف اون فرانس، باش يردوا لنا ولادنا من حقنا. ما كيحسب عمرنا ما مالتريتينا نو زونفون، ما عمرنا، بالعكس كنديروا المستحيل وغنديروا المستحيل باش يكبروا ان شاء الله احسن تربيه، احسن مستقبل ان شاء الله، احسن مستقبل ليهم. يعني ما عندهم حتى حجه او شي سبب انهم يبعدوا عنا ولادنا او يشردوا لنا ولادنا، لان هادشي غير معقول. هادشي غير معقول، مضاد لاي لوا لاي حق في العالم. إذا كنطالب من جميع الناس، مغاربة فرنسيين، جميع الأجناس، جميع أي ام سونسيبل لهاد لاكوز هادي ديال لا ديفونس ديال لي زونفون، خصنا نعتقوا هاد الوليدات هادو، لأن راه دابا 77,000 مينيموم ديال لي زونفون بلاسي ابيزيفمون أون فرانس. راه الملايين، راه لي زاسوسياسيون راها عامرة، راه كل مرة دي مانيفيستاسيون. إذا ساندونا وعاونونا ودعيو معانا باش نردوا ولادنا. وانا من نفسي راه غنفضح هاد السيستم هذا مع بزاف المنظمات ومع بزاف لي زاسوسياسيون، مع لو سوتيان ديال الناس مزيانين مخيرين الله يخليهم لنا ويخليهم الناس كلهم. يعني الحمد لله. انا غنبوبليي ليستوار ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنعاود فيه وسورتو كندينونسي هذا المنكر هذا اللي واقع في فرنسا، لان من بين الضحايا هذا هو الحقيقه، وهذه الحقيقه المره. والمهم كنطالب جميع الناس باش دابا ما خصناش غير نهضروا، ما خصناش غير نتكلموا، خصنا ناجيو. il faut s'unir pour lutter contre les placements abusifs.
et pour sauver les enfants ديال لا فرانس. راه اي واحد يقدر يوقع في هذا المشكل هذا. المهم السلام عليكم وشكرا.